قضية هزت الرأي العام، والتحقيقات بدات، والشكايات تتقاطر على ولد الفلبينية. غنخليكم مع هذا المقطع واجيو نعطيكم المسقي. اللي بغيتي اختي كاين عندي، والبنات زوينين. شنو بغيتي؟ الرق، الغلب، اللي بغيتي كاين. دابا التصويره ديال البنات حيت جوج خارجين، ولكن انا غنصيفط لك تصاورهم. الا بغيتي وحده فيهم نصيفط لك انت الاولى ونصيفط وحده لطلب اخر. قلت لك البنيات كاملين عندي راه ظريفين، وانت تجربي وشوفي. واش حنا هنا كنجربوا في كيكه؟ لا راه واقيلا تنفخت، لا واقيلا معجنه، لا واقيلا كثرتي لا السنيده، لا نقصي حامضه، لا نقصي بيضه. راه بنادم، راه بشر. تصوروا معايا صور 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 عدو بالمئات ديال الدريات واللي تيخرجهم حتى الخليج، حتى الخليج. واخا هو ممنوع انه يحط رجليه في الخليج، كيصفرهم وكيوقف على انهم حتى يحطهم برجليه في المطار وديك الساعه هذه هي خدمته الحقيقيه. ما يجيش شي واحد يقول لك ما عارفش ولد الفلبينيه فاش خدام. راه الناس غير متتبعين عاديين وعارفين اللي مربيها شنو كدير. زيد على ذلك الشعوذه والليلات. Attention، راه ماشي نهضروا عليه غير هو، هذاك ولد الفلبيني حتى هو عنده علاقات كثيره مع المشاهير، كيدير لهم الليلات، كيدير لهم الليلات، كيدير لهم داكشي اللي ديك الطقوس ديال الشعوذه. الليله كيديرها الفلانه وترتلانه وعلانه، وشفناه مع بزاف ديال المشاهير. ريحته راه عطيره من الخليج، راه من نهار جراو عليه ومن نهار تقبوا ليه راه عرفتوا علاش. وعندو الزهر، عنده الزهر المزهر انه ما دخلش للحبس، راه حصلوا عليه الدعاره والقواده. ولكن اللي فيه شي حاجه فيه شي حاجه. ملي دخل المغرب راه المشكل هذوك الدريريات راه صغار، وديك القضيه فيها حتى راكم عارفين غير دريات 16 15، والقضيه كبر من هادشي. ماشي غير دريات، ماشي غير دراري صغار ودريات صغار، راه حتى من الدراري، حتى من الدراري النواع والشكال. ها اللي باغا الطويل والعريض، ها اللي باغا مول البوادر، ها اللي باغاه خمري اللون. والطلب واش بغيتيه يركب فوق الزبون ولا الزبون يركب فوقو؟ راه واحد الشوهه، راه واحد الشوهه، راه واحد الفضيحه. ما يجيش شي واحد يقول لك هادشي راه ما كاينش ولا الذكاء الاصطناعي. نقولوا الذكاء الاصطناعي audio، هادشي راه مكالمه. راه هادو الفلبيني راه تهاكا ليه الهاتف ديالو. خاصكم تعرفوا منين جا داكشي، منين جاو دوك المعطيات. الهاتف ديالو هو اللي فضحو، والمكالمات حتى من هادوك الزبائن اللي كيطلبوا ليه شنو بغاو وشنو ما بغاوش، كلهم الارقام ديالهم مسجله. هادو ولد الفلبينيه باش تعرفوه مطور، ولكن الله سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل، كان كيسجل كاع الناس اللي كيعيطوا ليه باش حتى النهار الا وحل، النهار الا وحل يهددهم. باش تعرفوا كيفاش خدام. اي زبون يكون معروف، يكون مشهور، يكون من المشاهير، يكون اللي بغى يكون، ملي كيدير معاه شي طلب ولا كيتصل بيه كيسجل كلشي، كيسجل كلشي. هذاك سبحان الله العظيم دوك التسجيلات اللي كان في الهاتف ديالو اللي يقول ربما واحد شي نهار يتقلب عليه ولا واحد النهار ينوض يفضحو ولا شي حاجه، يقول لي حتى كنتي كتعامل معايا، حتى كنتي كتواصلي معايا باش نجيب لك الكتاكيت ولا داك التخربيق كله. فهذاك الشيء اللي كان كيتسجل باش ديروا لدوير الزمان على الطرف الاخر هو نيت اللي خرج وتفضح به. الرقم الفلان فلاني طن، الرقم الفلان فلاني طن، حتى من صور وفيديوهات كلشي. السيد عنده المئات ديال الدريات، ها اللي تيخرج الخليج، ها اللي صافي طلب، اختاري الصورة اللي بغيتي اللي عجبك يصيفطها، وهذاك حتى هو ما باغيش يمشي مصيفط وحده تيعرفها كيتواصلوا معاه. ريحته عاطية، ريحته عاطية. تصوروا معايا حتى واحد في عائلتهم ما خدام، هادشي راه خرج قالوها شي 3 ايام هادي في live قبل ما تخرج هاد الفضيحه. قالك هو اللي هز عائلته، شي خواتاتو، شي مزوج، شي ما مزوج، شي والد، المهم كلشي هو اللي هز العائلة ديالو. علاقته بالمشاهير هي علاقة ديال الليالي، هو كيعطوه الفلوس وكيقول لهم دير بغينا الليلة الفلانية، كيدير لهم الليلة بالطقوس ديالها. نتوما ما لاحظتوش ديما مصورين، ديما العراسات، ديما الحفلات، ديما العونيات، ديما ال groupe، ديما راه داكشي راه كيكون ما كيصوروش اشنو كاين ورا الطبلة. كتكون ليلة ديال فلانه، ليلة ديال حمو، ليلة ديال عيشه، ليلة ديال هذا، ليلة ديال هذا، وكيبينوا غير داك الشخص اللي كيضرب وكيطبل وتيغيط وكيشطح والعاونيات. لا شوفوا لي داك الشيء اللي مفرق وداك الطبوقه وداك العلامات وداك التخربيق اللي كيديروه، داك الشيء راه مخيف. الفيديوهات ديالو راه منتشرة، راه الدم، راه شنو نقول لكم، راه كيجيب دوك الذبايح، كيهدي ويشتف على داك الدمايات، راه داك الشيء مصور ليه بالفيديو. هذاك الشيء هو اللي كيديروه. كيقول لك الناس راه حقا ديك الفلبينيه ولادها ديما عندهم النشاط ديما، لا دوك طلبات، دوك داكشي ديال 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 الجن اللي كيديروه، ديال الجن اللي تيديروه، طقوس كدار كيديرها هو مقابل واحد الخدمة، كيدير كلشي. عرفتي شنو كنقولوا؟ شي واحد قاطع ايديه من رحمه الله، قاطع ايديه من رحمه الله، ولكن كيخرج كيقول لهم انا راه ما واحد السيدة مؤخرا كانت دعاتو وكان دخلت على القضية شوف تي في وداك الشيء، فقال لي انا ما كنتشدش، قال لي هكا، قال لي انا ما كنتشدش، ولكن ربي فضحو. عندك قناة طالعه، عندك حساب ديال تيك توك مليوني، عندك الحساب ديال الانستغرام مليوني، كدير الاشهارات، كتبيع في المعارض، كترزق على الله، ديما عنده ال retour، ما خصوش يعني بنادم عنده رزقو، عنده رزقو. الثراء الفاحش، الذهوبات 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 الذهوبات، الفلوس، الديور، منين جاو؟ راه ما يمكنش اخوتي، راه السيد الفلوس كيتقاطروا عليه فحال الشتا، راه من اين له هذا؟ لدرجة ان هذيك السيدة اللي رباتو راه ما عندهاش هذاك الفلوس اللي رباتو، راه ما عندهاش هذاك الفلوس اللي عنده هو. السيد راه ولا فعلا ثري. فهاد الشيء اللي خرج بالصوت والصورة وبالصور والفيديوهات، راه الدراري اللي حطوا ليهم بدر والشعبي راه خارجي قال لك انهم مستعدين. والبارحه جميع داكشي اللي عندهم، حيت شي حوايج حطوهم شي حوايج ما حطوهمش، لانهم فيهم الارقام ديال الدريات وفيهم الصور وداكشي، حفاظا على لا يشوفوها عائلتها ولا شي حاجة. المهم تجنبوا داكشي، حطوا غير المقاطع اللي فيها الصوت ديالو هو، اما كاين داكشي كثر منه. البارح دوكشي تفرق على الناس اللي غيقدموا الشكايات. شي البارحة كل واحد خطا شي 5 الناس ولا 6 دخلوا على الخط على هاد القضية ولا هاد الشيء. فهو الا كان كيف ما قال كذوب وهضره ما صحيحاش ومبنيه على الذكاء الاصطناعي، راه تيعرفهم يمشي يدعيهم بالتشهير. هو دخل كيدخل ويخرج في الهضرة، عرفت شكون، لا غادي نشدهم، لا غنفعل ليهم، لا غنترك ليهم، مع من طحتي يا با. ولكن لا جاوبنا على داك الشيء اللي خرج. الدراري منك ليهم، طحنهم ولا يطحنك، شغلكم مع بعضياتكم تناطحوا، ولكن داك الشيء اللي خرج. تصوروا معايا البنات اللي معاه ما كيجلسوش بالدارجة ديالنا مساكن، ما كينشفوش حتى الجسم ديالهم. كيقول لي راه خارجه، يعني الدريه اللي بغات ولا عجبتها في الصورة قال لي راه خارجه، يعني غير غتجي لعندو تسالي، تجي لعندو باش تخلص اولا تعطيه الخلاص وهو ياخذ ال pourcentage ديالو ويعطاه داكشي اللي باقي. ومن بعد في تلك اللحظة يهزها ويديها عند هاد الزبونه اللي عيطات ليه. الدريه من تما لتما ما دوشت ما ارتاحت، راه الامراض ستنتشر. عرفتي شنو هي الامراض اللي كتنتشر عبر العلاقات الجنسية؟ هزات من عند هذاك علم الله شنو عزات ولا شنو كاين، وغاي يشدها هوايا يركبها في الطوموبيل ويحطها لعند شخص اخر. وشوف تاني الا كانت زوينة ومطلوبه راه بقى يهزها من هنا ويديها من هنايا. دابا حنا غير كنهضروا ولا دابا هاد البنيتات هادي او كاملين هادوك الدريات وحده ما عمرو وقع عليها شي حمل، كاع هادوك الدريات ضابطين الامور ديالهم. هاد السيدة كتكون متزوجة وراده البال واخده الاحتياطات وكيكتب عليها المكتوب وكتحمل. غنعطيكم خير مثال القضية ديال خديجة مع الزوج ديالها، ديك اللي القضية ديال الباليزه، كتاكل مانع الحمل، كتاكل حبوب، كتاكل يعني الوقت وداكشي، والزوج ديالها حريص على انها باش تاخذهم، وحملت بهاد البنيته اللي وقع المشكل ودخلت على اثرها السجن. يلا هادي متزوجة وكل شيء ودايره وراده البال وحملت. يعني هاد الدريات كاملين حتى وحده فيهم ما غاديش تحمل. ايوا ملي حملت فين غنوليو في الاجهاض. شو القضية فين ولات؟ راه حشومه وعيب هادشي، راه كلشي عارفو كان كيدير الشعواده ويضرب الكارطه ويدير داكشي، ولكن قالنا ربي عطاه من خيره وصافي السيد راه غادي يعفو عليه الله، ولكن ما خفي كان اعظم. ولا دواء هادو ولد الفلبينيه، وترقبوا شي حمزة mon bébé رقم 3، وترقبوا لان السيد عنده علاقات مع المشاهير، عنده علاقات مع الوسط الفني، عنده علاقات مع صحاب التيك توك اللي مشهورين، عنده علاقة مع ديك بحال ديك موال تعطيه العصير وغير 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 وغير، عنده علاقات. وترقبوا حمزة mon bébé رقم 3. نجيكم من الاخر، حنا ملازلنا في الانتظار ديالو انه ماشي يدير live يبقى يدوي يتكلم والذكاء، لا يجاوبنا الصوت حنا متاكدين ديالو، ولكن نقولوا ربما ما نظلموش، ولكن الصوت والصورة، الصوت والصورة حتى هو بالذكاء الاصطناعي حتى هو سميتو. ولكن ملي كنتكلموا على مكالمة فيها اخذ وعطاء، اخذ وعطاء، وكلهم هادو كلهم مكالمات مسجلين من تليفونه اللي مسجلهم هو لدوير الزمان، مسجلين مكالمة هكا بنادم كيدوي، ايوا شنو بغيتي، واش بغيتي غليظة وهذا ولا نجيبها لك، راه وحده خارجه راه تردها لك بلاتي هذا، وواحد اخر عطاه في فيديو، هذا فيديو اخر واحد هو ركب في الطوموبيله ديالو ما نزلش، وواحد السمسار تيعرفو بغا شي دري ودايرين haut-parleur وكيصور هوايا شنو بغيتي، وكيتكلم على انه واحد الشخص باغي دري يدوز معاه الليلة، كيقول لي شنو بغيتي، كلشي كاين بالفيديو، هادي بالفيديو شتو بعينيا حاطينه. وهادشي كيبدا من ورا 1 2 الصباح، يعني من ورا 12 ديال الليل 1 2 الصباح عاد هو كتبدا عنده الخدمة وكيوقف على شغلو راسو. باش نقول لكم راسو كيمشي، راسو يوصل البنات، راسو كيتواصل مع الزبون شنو بغا. وهاد الدري هذا راه هو اللي قال ليه 3000 درهم، قال لي الا بغيتي الدري ب 3000 درهم. اذا شو شحال من دري خرج ديك الليلة، شو شحال من دري خرج ديك الليلة، وشو شحال من بنت خرجت من ديك الليلة، شحال كيصور هذا في الليلة. يعني قال لي 3000، واحد السيد قال لي 3000 درهم لشخص واحد. اذا شو شحال من واحد خرج عنده طريفه 3000 3000 5000 4000. اذا هذا راه ما كيتواصلش مع الناس العاديين. خطير هادشي، يعني ليلة وحده يقدر يطلع فيها واحد 2 ولا 3 المليون. جالس 3000 درهم يعطى للدري 1500 درهم ويضرب 1500 درهم في جيبو، ولا يعطي كاع 1000 درهم. وكاين هذاك الدري يجيبو من تما ويديه لواحد اخر بنفس الثمن. قال لهم كلشي عندي. تصوروا معايا يعني النوع والشكل ديال بني البشر عنده هو في الصور. شنو نقول لكم، يعجز اللسان عن الكلام.